إذا كان نوم الشخص مضطربا، فقد يؤدي ذلك إلى ظهور العديد من الأمراض العقلية. لقد خمنت ذلك يقول الأطباء الذين يتعاملون مع هذه القضايا أنه إذا لم يسمح للشخص بالنوم لمدة 4 إلى 5 أيام متواصلة فإنه سوف يصاب بالجنون. سألت ذات مرة ضباط السجن لدينا: ما هو أقصى عقوبة تصدرونها على سجين؟ وكانوا يقولون: نعاقبه بالموت. فماذا نفعل في هذا العقاب الأشد؟ من ناحية أخرى فإنهم لن يسمحوا لك بمعرفة الفرق بين الليل والنهار، رقم 1. ثانيا، لا يتركونه ينام، يطعمونه كثيرا. كلما أكل الإنسان أكثر سيطر عليه النوم أكثر، مما يمنعه من النوم ويؤدي إلى فقدان إحساسه بالوقت. بعد 6 أو 7 أيام يصبح مضطربا نفسيا لدرجة أنه يقول: إذا كنت تريد إقناعي بقتلك فأقنعني، ولكن دعني أنام. هناك سببان للأرق: الأول أن العقل جاف ولا ينام. السبب الآخر هو أنه بمجرد أن ينوي الشخص النوم فإن الأفكار تتدفق إلى ذهنه باستمرار، ولكن ليس بسبب الحزن. يحدث النعاس وليس بسبب القلق. الآن لا توجد وصفة طبية في العالم يمكنها حل مشكلة الأرق الناتج عن القلق. لو سأل خالد بن الوليد عن جفاف عقله لأعطاه الدواء فورا، ولكن لم يكن ذلك بسبب جفافه العقلي، بل قال: يا رسول الله صلى الله عليه وسلم، إني لا أستطيع النوم من شدة الهم، تأتيني الخواطر، فلا بد أن سيدي النبي صلى الله عليه وسلم سيدي.